يا مساء الخير، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. النهارده هنعمل اكله ارداحي كده بسيطه، يعني ما تبقاش مكلفه. هقولك بقى جبنا ايه من السوق. جبنا طماطم وبطاطس، هي دي اللي انا هعملها النهارده. وجبت برتقان وبطاطا. وجبت بقى شامبو، كلور، صابون، ديتول للحمام. وجبت شنطه تايت هتكفيني يعني للشهر الجديد اللي جاي عليا ان شاء الله. وطبعا صينية البطاطا دي هنعملها بلبن. وجبت هنا كيلو لحمة وكيلو الا ربع مفروم. هقسم الكيلو الا ربع مفروم هقسمهم على كيسين، وكيلو اللحمة برضو هقسمهم على كيسين وكده. انا ما كنتش جبت بصراحة لحمة في اول الشهر، فكنت جبت بقى فراخ، سمك، بانيه، كبد وقوانص، كنت قضيتها يعني كده. فانا كنت مخليه الفلوس معايا. قلت بقى لو الدنيا اتظبطت شوية من هنا لقبل الشهر وعرفت اجيب حاجة تاني ان شاء الله هجيبه كده. فطبعا لازم لما يكون معانا مثلا المرتب مثلا بتاعنا او مثلا المصروف بتاع البيت، ما نجيبش حاجتنا كلها. ليه؟ ما نعلمش ظروف تحصل، حاجة تحصل في البيت، حاجة مثلا حصلت، عيل لا قدر الله مثلا، يعني نجيب شوية حاجات ونخلي بقية الفلوس مثلا في البيت، نقضيها واحدة واحدة كده، واحدة واحدة كده. وأول ما نحس إن شاء الله الدنيا اتيسرت وربنا رزق إن شاء الله أنزل برضو أجيب حاجة وهكذا. لأن طبعا الدنيا دلوقتي بقت غالية زي ما انت شايفة. يعني أنا النهاردة يعني أنا برغم إن أنا جايبة لحمة، لا أنا مش هعملها. هي صينية بطاطس حلوة كده بالفصوص البيضة ديت بتاعة اللحمة، هتخلي طبعا صينية البطاطس هتبقى حلوة معايا. والاكل ده طبعا هيقعد معايا تاني يوم، فطبعا يوم يشيل يوم وهكذا. انا بالنسبه لي صينيه البطاطس والرز كده بتبقى احسن من الاكل الارداحي. زي مثلا العدس، البصاره، بعمل ساعات شويه فول وشويه شكشوكه. انا دول بالنسبه لي بيكفوني يوم واحد، بتبقى طقه واحده وتحس ان العيل ما بيشبعش. لكن انا بالنسبه لي صينيه البطاطس كده وشويه رز بتكفيني تاني يوم، والعيال بياكلوا وبيشبعوا. يوم كده ويوم كده، عشان الغلا اللي احنا فيه دوت. طبعا انتوا شايفين طبعا وقت الدراسة والدروس بقت غالية جدا. الملازم والسناتر بقت كل حاجة غالية. يعني شوفي مثلا انت الصبح وانت ولادك رايحين المدرسة، بصي الحاجة بتبقى مكلفة ازاي. سندوتشات، ويا ماما علبة عصير، ويا ماما مش عارفة انا واحدة من الناس والله ما بحبش عصير الشارع. طب دلوقتي يعني اخرنا احنا مثلا نجيب في البيت مثلا عصير. اليومين دولت العصير الجوافه اكتر حاجه بحب اجيبها في الشتاء. الجوافه منها طبعا عشان الولاد بيبقى البرد والكحه وكده. فدايما بحب اجيب الجوافه مثلا اجففها في التلاجة وكده، واعملها لهم عصير في ازاز صغيره، وتبقى موفره. لو العيل مثلا ما عندوش كحه ولا اي حاجه، بحط مع الجوافه شويه لبن. مثلا اعمل صينيه كيكه، اديهم منها. يعني قصدي دبريها، هتلاقي بجد يعني الايام مشيت معاكي بقت كويسه. ومشيها كده بنظام، امسكي ورقه وقلم مش تبقي ممشيها بقى كده النهارده عملت سمك، طب بكره مثلا مش عارفه عملت حاجه بسيطه. اجي بعد ابص الاقي نفسي طب عملت فليه ومكرونه. اجي مثلا بعده، لا ما تمشيهاش كده. ليه؟ الاكل والشرب ده يعني هي اكله بتملى البطن زي ما بيقولوا. البطن ما بتشتكيش. انت اهم حاجه لازم يكون معاكي قرش على جنب متشال لظرف حصل، لا قدر الله في حاجه حصلت، عيل مش عارفه اي حاجه، عايزه مثلا مناسبه مثلا حصلت في البيت، محتاجه ان انت مثلا تعملي حاجه. قصدي هتدبريها، هتبصي تلاقي الدنيا مشيت، مش تبقي مثلا سايباها سداح مداح كده زي ما بيقولوا، وتبصي تلاقي نفسك على نص الشهر مفيش فلوس، الولاد مش عارفين يروحوا المدرسة، مش عارفين ناكل، مش عارفين نشرب. لا، دبريها هتلاقي الدنيا مشيت كويس. عشان طبعا الغلا اللي احنا فيه، احنا الاول كنا النهارده اكلنا لحمه، بكره نفسنا في مكرونه بانيه ماشي، بعده نفسنا في سمك ماشي. دلوقتي احنا اخرنا يعني النهارده اكلنا سمك، خلاص الاسبوع اللي جاي بعده بنطبخ. النهارده طبخنا، يبقى الاسبوع اللي بعده مش اسبوع بالاسبوع دلوقتي. وفي ناس طبعا بال20 يوم، وفي ناس بالشهر. ونقول الحمد لله على كل شيء، على كل واحد على ظروفه يعني وكده. مالها صينية البطاطس الجميلة اللي انتوا شايفينها دي مع شوية البتنجان. يا رب يكون الفيديو النهاردة الجميل دوت عجبكم. ولازم طبعا ندبر كل حاجة ونمشيها. الست طبعا الجدعة الشاطرة تدبر يومها وتدبر مصروف بيتها وكده.
فلازم طبعا ندبر حياتنا. ويا رب يكون الفيديو جميل دوت عجبكم. ولو أول مرة تشوفي قناتي ما تنسيش تخشي تعملي اشتراك وتعملي لايك وتفعلي زر الجرس عشان ينزل لك كل جديد. وبحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.